السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله غادي نكملو طرافو ديريجي، ندوزو للإكزرسيس الثاني. إكزرسيس الثاني كيقولنا اون كونسيدير اون بال دو تنس دو ماس ايغال 58 غرام se déplacement sur une droite, sachant que l'on peut mesurer sa vitesse à 1 mm fois seconde moins 1, prédéterminé d'après le principe de Heisenberg. Principe de Heisenberg, مهم, l'incertitude minimale sur A position. Question technique, faire la même calcul pour un électron dont la vitesse est mesurée à 10 à la puissance 6 mètres fois seconde moins 1 après. Conclure. Comme قلنا في الكيسيون on va discuter la résultat obtenir et conclure. Résumé. اش كتشوف؟ فوالا نبداو على بركة الله. بسم الله على بركة الله. D'après le principe de Heisenberg, la variation de Poisson de P pour la variation de X égale à H avec H كتساوي لنا H sur 2P. فوالا هادي هكذا. فوالا هادي هي لا غولاسيون دو هيزنبرغ. نبداو على بركة الله. وهاد البويسون بي كتساوي لنا ام فوا في. Donc delta x fois delta ديال m v، يعني دلتا بي هي ام في، بي هي ام في. فوالا نديروها كبار وتساوي لنا h sur 2p. h sur 2p. Voilà. h sur 2p. Voilà. Donc x ou delta de x, la variation نديرو كبر من h وتساوي لنا h sur 2p ناقص 1 d de v. فوالا ناقص 1 d de v. ممكن نبينو هاديك الشر انو كتامبليكي لنا ان دلتا اكس فوا دلتا ديال ام في هي ام ناقص بحال هكا هي ام دلتا في بلس في دلتا ام. فوالا هذه كبر او تساوي لنا ا سيغ دو بي. فوالا هنايا الديريفي ديال ام غتمشي للزيرو وتساوي لنا زيرو. علاش؟ حقاش ام كونستانت، الديريفي ديال شحال كونستانت سي زيرو. دونك هي اكس دلتا دو اكس فوالا تساوي لنا اش سيغ دو بي موان قطعنا هادي لهنا عندنا يعني غتقلب غتولي عندنا هي دلتا اس فوا ام دلتا في كبار او تساوي لنا نبينو اكثر اش سيغ دو بي. فوالا دونك دلتا اش دلتا اكس غتساوي لنا اش سيغ ام دي دو في. فوالا فوا دو بي. سي سا يعني دلتا اكس كتساوي لنا نقطعو هادي كنضربوها في هادي يعني ام دلتا في فوا دو بي. يعني دلتا اس كتساوي لنا اش سيغ m delta v fois 2p. C'est ça. Donc delta S
دلتا اكس ايكالا نغومبلاس لي فالور ابليكاسيون نيميريك. هي عندنا اش كنعرفو ليه 6.626 فوا 10 على بوسونس موان 34 فوالا. عندنا لا ماس 58 عاطينا لنا فوا 10 على بوسونس موان 3 كنحولو فوا 1 في اللي هي واحد فاصلة لا فيتاس اللي هي واحد فوا 10 على بوسونس 3 فوا دو بي اللي هي دو بي راه هي كنعرفوها فوا 3.14 فوالا. دونك دلتا اس دلتا اكس كتساوي لينا ديجا اون كالكيل 1.81 في 10 على بوسونس موان 30 متر فوالا. الحاجه خصنا نردو منها البال في هاد ليكزارسيس هي هاد كنحولو لا فيتاس كنضربوها في 10 على بوسونس موان 3 نقردو البال اللي كان محولش كنحولو كنضربو في 10 على بوسونس موان 3. وعندنا لا ماس هي كنحولو نردو ليها الا كانت بالكيلو الا كانت بالكيلوغرام الحساب باش عاطينا لنا هما. الا كان نصنع بالكيلوغرام ديجا عاطينا بالكيلوغرام كنخليها بالكيلوغرام ما صعدا بالكيلوغرام كنحولوها كنضربو في 10 على بوسونس موان 3 فوالا. دونك كنوصلوا نكونوا خرجنا هاد الكيسيون الاولاني. ندوزو للكيسيون الثاني. بالنسبه للكيسيون الثانيه كفاغ لا ميم كالكيل نفس الحساب pour des électrons dont la vitesse 10 à 10 على بوسون 6 متر في السكون موان après conclure فوالا. نفس الحساب غنديرو on faire la même calcul pour un électron ouais. ديجا حسب خرجنا دلتا اس كيفاش تكتب 62 فوا 10 على بوسونس موان 33 فوالا. عندنا لا ماس هنايا لا ماس بالنسبه للالكترون عطينا واحد لا ماس عطينا واحد لا ماس اللي هي هي 1 اللي هي 9.11 في 10 على بوسونس موان 33 فوالا. اللي هي 9.11 فوا 10 على بوسونس موان 33 فوا 2 بي هي 2 فوا 3.14 فوالا فوا 1 فوا 1.6 فوا 10 على بوسونس موان كنحاول كنضربو في 1 ديال الالكترون فوا او في لا ماس ديال الالكترون كنضربوه في 1.6 فوا 10 على بوسونس موان 19 pardon voilà colonne. Donc delta x égale à 1,38 fois 10 à la puissance moins 30 mètres. Voilà. فوالا كنكتفيو بهاد القدر هذا كيفاش نحسبو دلتا اكس. كنحاولو نكتفيو بهاد القدر ديال هاد لي كيسيون. ان شاء الله غادي نكمل لكم في لي فيديو جايين. بارطاجيو مع الدراري صحابكم باش كلشي يستافد ان شاء الله وكلشي بريباري ليكزامان. او بون شونس.